السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. محترم حاضرین اور خواتین اسلام، ابھی ہم لوگ رقیہ شریعہ کے لیے جمع ہوئے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین آپ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. حاضرین، رقیہ شریعہ قرآن کی آیتوں کے ذریعے سے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعاؤں کے ذریعے سے رقیہ شریعہ ہوتا ہے. اور ایک بات یاد رکھنا چاہیے کہ عام طور پر رقیہ شریعہ میں جتنا فائدہ ہونا چاہیے اتنا فائدہ نہیں ہوتا. اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ خود ہماری زندگی میں اس میں کچھ تبدیلی نہیں آتی. رقیہ شریعہ زیادہ مفید ہو، زیادہ فائدہ پہنچائے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کریں. یقیناً جو پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کرتا ہے اللہ رب العالمین کی مدد اسے آتی ہے. رقیہ شریعہ اس وقت اور فائدہ دیتا ہے کہ بندہ خود بھی پڑھے، بندہ خود بھی سنے، صبح شام کے اذکار کی پابندی کرے، قل کے سورے ہر نماز کے بعد پڑھے، آیت الکرسی ہر نماز کے بعد پڑھیں، صبح شام میں خاص طور پر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء والسمیع العلیم. یہ سب ایسے اذکار اور دعائیں ہیں کہ انسان اگر پابندی کرے، خاص طور پر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. صبح کے وقت 100 بار نہیں تو کم سے کم 10 بار پڑھے تو اللہ کے فضل و کرم سے بہت حد تک جن و شیاطین کے اثر سے یا پھر جادو اور سحر سے، نظر بد سے وغیرہ وغیرہ سے انسان کو جلدی چھٹکارا مل جاتا ہے، جلدی نجات مل جاتی ہے، آسانی ہو جاتی ہے. مگر ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ساری ذمہ داری رقیہ کرنے والوں پر چھوڑ دیتے ہیں. یہ ہاسپٹل تو نہیں ہے کہ آپ کو دوائیں دے اور آپ پر فوراً انجیکشن اثر کر جائے. بس اوقات ایسا بھی دیکھتے ہیں کہ انجیکشن بھی اثر نہیں کرتا. کیوں اثر نہیں کرتا؟ کہ ہم اس طرح کا پرہیز نہیں کرتے. تو جس طرح ہاسپٹل کی دواؤں میں پرہیز کی ضرورت پڑتی ہے، اسی طرح رقیہ شریعہ میں انسان کو پرہیز کی ضرورت پڑتی ہے. ہم کتنا بھی رقیہ شریعہ کریں، جھاڑ پھونک کریں، دعائیں پڑھائیں اور ہماری زندگی میں کچھ تبدیلی نہ ہو، ہم گناہوں پر گناہ کرتے چلے جائیں، ہم نافرمانی پر نافرمان کرتے چلے جائیں، تو ہم کو اتنا فائدہ یقیناً نہیں ملے گا. لہذا ہم کو چاہیے کہ رقیہ شریعہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے اپنی زندگی میں کچھ تبدیلی لائیں، نمازوں کی پابندی کریں، جو گناہ ہمارے اندر ہے اس گناہ کو ترک کر دے، چھوڑ دیں. کیونکہ جو بھی مصیبت آتی ہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے. جب ہم گناہ چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ رب العالمین مصیبت کو ہٹا دیتے ہیں، دور فرما دیتے ہیں. تو ہمیں ضروری ہے کہ ہم گناہوں سے دور رہیں، کوشش کریں گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی. تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ جو بھی رقیہ شریعہ ہوگا اس کا بہتر سے بہتر فائدہ ہم کو حاصل ہوگا. رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو صحت اور تندرستی کی دولت سے مالا مال فرمائے، نظر بد، جنوں سے شیاطین کا اثر یا پھر جادو سحر وغیرہ سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. میں رقیہ شریعہ پڑھنے جاتا ہوں، شروع کر رہا ہوں انشاءاللہ. آپ سب سے گزارش ہے کہ پوری توجہ کے ساتھ رقیہ شریعہ سنیں. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء
ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر فيقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر فيقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما
أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر إنما نحن فتنة فلا تكفر فلا تكفر فلا تكفر فلا تكفر فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله ملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فقال حق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما رب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة للكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب ويقذفون من
كل جانب ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خسف الخسف فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبتش البطشة الكبرى إنا منتقمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب عليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفضوا لا تنفضون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار يرسل عليكما شواظ من نار يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز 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 الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق والله الخالق والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله
الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. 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 وأعيذكم بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. وأعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. وأعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين ويحضرون. وأعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق. وذرابر من شر ما ينزل من السماء من شر ما يحرج فيها ومن شر ما ذرى في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخيره يا رحمن. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله.